سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نيشانا لي بيتسب كميت خانو كل سلام እግዚአብሔር ይመስገን በወገኔ ሰላም ይሄ ንስኻትኩም ወን በብዛለሁም ወ ሰላምኩም በዛህ ተረፍ ክለለይ በዓልተ ሙሉ ተስፋየ እንኳ ድማ ናብ ቻናለይ በሰላም መጻኹም ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና ዝኸውን ከዓ ከምቲ ልሙድ ዕለታዊ ሸርፊ በጸሊም ዕዳጋ ወይ ከዓ በሐዋላ ክንደይኒሁን ዝብል ሎማዓንቲ ዕለተ ሶኒ ሰነ 29 ወይ ከዓ ጁላይ 6 ዝኸውን ዘሎ ዝርዝር ሃገራት ከምና አሜሪካ ዶላር፣ ዩሮ፣ ስዊስ ፍራንክ፣ አውስትራሊያ ዶላር፣ ካናዳ ዶላር፣ ቻይና ዩሃን፣ ፓውንድ ስተርሊንግ፣ ዩናይትድ አረብ ኤምሬት ድርሃም፣ ስዑድ ዓረብ ሪያል፣ ኦማን፣ ጆርዳን፣ ባህሬን፣ እስራኤል ሽቅል ወዘተ ዝበል ኢና ሃርኢ ሰናይ ጻንሒት ብድጋሚ بمجمرة نريو ناي أمريكا دولار يكون ناي أمريكا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعب حوالا 281 نتبي 88 سنتيم كشرف كيلو 100 دولار 10 شمونت شحن 188 قرشن كشرف وعيل له أتيلا نريو ناي إنجليز باوند ستارلينج يكون ناي إنجليز باوند ستارلينج بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعب حوالا 355.05 سنتيم كشرف كيلو 100 باوند سترلينج 25 شحن 500 قرشنيو كشرف وعيل زلا أتيلا نريو ناي كندا دولار يكون ناي كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب حوالا 223.81 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 10,381 قرشن يمزلو مالتيو قاتيلا نريو يورو يكون يورو بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب حوالا 314.65 سنتيم كشرف كيلو 100 يورو 21.465 قرشن إنها تشرفة وعيلالو مالتيو أزيلا نريو ناي سويسرلاند فرانك يكون ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب حوالا 335.21 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي سويس فرانك 23 شحن 521 قرشن يمزلو مالتيو بمقصد نريو ناي أستراليا دولار ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعب حوالا 231.55 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي أستراليا دولار 13 شحن 155 قرشن يمزلو مالتيو أتيلا نريو ناي تشاينا يوهان يكون ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعب بحوالا 25 قرشن نتبي 10 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي تشاينا يوهان 3 شحن 510 قرشن يمزلو مالتيو قاتيلا نريو ناي إسرائيل شقل يكون ناي إسرائيل شقل بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعب بحوالا 58.71 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي إسرائيل شقل 58 شحن 71 قرشن يمزلو كبرات حواتي اسكا حزي كنريو صنحنا ناي أوروبا هاجرات يمثل نيروم قاتيلا نريو خاني ناي عرب هاجرات يكون قدمي نام ناي عرب هاجر مسكرنا لايك شير زي غوركم لايك شير غورو كبرات حواتي ياو نمستوات ساكليو نبر لايك ناغوركم نتبرتات عيني كاودك إذا مسكن كامني عرب هاجر قديما نريو إتابع علمنا أقدم هاي الرجال تسريعات تركب بخبار التشرف ناي كويت دينار يكون ناي كويت دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب بحوالا 611 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي كويت دينار 611 قرشن يمزلو مالتيو قاتيلنا نريو ناي يونايتد عرب امريت ويكعب ناي دبي درهم ناي دبي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب بحوالا 49 قرشن نتبي 46 سنتيم كشرف كيلو شحنا يونايتد عرب امريت درهم 49 شحن 46 قرشن يمزلو مالتيو قاتيلنا نريو ناي سعودي عرب ريال ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب بحوالا 48 نتبي 11 سنتيم كشرف كيلو شحنا سعودي عرب ريال 48 شحن 11 قرشن يمزلو
እንግዲህ ክብራት ሕዋተይ ያው ብላክ ማርኬት በጣም እንትን ይሉኝ በጣም ቀኒስ እዩዝን ይሆን ተናይ ቀደምስ ብዙሕ ወሳኽ ኣይኮነን ዝውስኽ ዘለና ንዚ ክዳኸም ወይ ከዓ ክቕንስ ገብሮ ዘሎ ብላክ ማርኬት ድማ መንግስቲ ብላክ ማርኬት ንኽቕንስ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ ሓዋላ ንኽጠፍ ብዙሕ ዓይነት ጻዕሪ እናሰርሐ እዩ ዝርከብ ብባንኪ እኽል ዝኾነ ሸርፊ ማለት ባንኪ ሕዚ ዶላር ይኹን ዩሮ ዓረብ ሃገራት ቅርሺ ብጣዕሚ እዩ ዝውስኽ ዘለና ببانكي بتعمل كونجو شرف إذنيا بلاك ماركتين قانيس إذن هنا بقولك عدما منجستي سلا بلاك ماركت نخدها خمس يجور الله ما بتعمل يصرح النزول حدا إذا محاولتي جنزهم إن حازك عليك عني ببانكي أخذ زخانة شرف سلازنيا ما بزحت زب ببانكي إذا الأخنا نوعي خون قانيس إذن الكبرات حواتي إسكن صحتكم كا أو رباي أو سعود عرب أبيتم بوتاز لهم يا وكنتي حاولكم نزل أكومين تزحفوا نسخاتكم حاوريتها هاو مالتيو إنه يا ببزح جنزب زلكم بفلاي أو سعود دما أو تبقى حاولكم يكعليكم من حديث تقوملوا هاينكم مالتي من كذي بانك زقمت قرشي كيسار أيو وين بصراح تسرح للكا ويكعني بتناي دق شرف حسكا يخص أن حزن لك ولا يقنص ولا يوسخ بزي قدس مالتنا بانك جن نمنجستي مسرح لك على منجستي تخون زلمة منم نحن ذكرنا قريب لنا بانكنا تايكن جور بس حكان سون هنا نتول حواتي منم لحر عزيز تقوملوا هاينكم ما يتبقى أسريركم أو إيشكم حزوا كلكم زفتوا تاي كم زفت قراي في البلاك ماركت مالت كم زعور كلو بلوهم تعمي زكايرنا سلازي بس حكان زلزل لكم أو إيشكم حزوا جن أو يتبقى صراحة كتصرح لدخينكم أو زي بعلو صرح الناس صراحة تجنزوس هيك حسويو يا أنا بنات هي حسابيو أصيرنا نريو نيجوردان دينار يتخون نيجوردان دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت هي كعاب حوالا كلتا 260 حدن ندوي 9 سنتيم كشرف كيلو 100 نيجوردان دينار 26 شحن حدن 9 قرشن يمثلوا مالتيو أصيرنا نريو ناي بحرين دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت هي كعاب حوالا 500 حدن ندوي 86 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي بحرين دينار 50 شحن حدميتن 86 قرشن يمثلا قصيلنا نريو ناي اومان ريالي خون ناي اومان ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت هيكعا بحوالا ب400 88 ندوي 16 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي اومان ريال ب48 شحن 816 قرشن نزلا على تسوني جولاي 6 ويكعا سنة 29 زنبرة على تاو شرفي كم زي مسل نيرو بس كعبي تتسامى نستخدمكمني كابل بينا مسكنكم لايك شير سبسكرايب مقبار روما كي ترسعوا كبرات حواتي سسنا يبدع من نفتوكم باي باي تركتان بيزاد مسعود هاي أما برهاني وعد أدوناي عيسقو من يو إقري بزي بآخي عيسن فسن بزي لو حفناتكي عيسقو من يو إقري بزي